في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. تكلمنا عن تعظيم الله سبحانه وتعالى للقرآن وفي آيات كثيرة، وتكلمنا عن تعظيم النبي صلى الله عليه وآله وسلم للقرآن وكيف كان حاله مع القرآن صلى الله عليه وآله وسلم. والآن أتكلم عن تعظيم الصالحين والصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم للقرآن. عندما تقرأ قصة سيف الله المسلول خالد بن الوليد وعن حاله مع القرآن، ماذا يقول؟ يقول: لقد شغلني عنك الجهاد. خالد بن الوليد انشغل بالجهاد، ذروة سنام الإسلام، أعظم الأعمال عند الله سبحانه وتعالى، عن قراءة القرآن. عندما تقرأ عن ابن عمر عندما كان يقرأ القرآن لا يتكلم حتى يفرغ من قراءة القرآن. أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه أمر الصحابي الجليل زيد بن ثابت أن يجمع القرآن وأن يكتب القرآن، فقال كلمة جميلة تبين تعظيمه للقرآن، فيقول: والله لو كلفوني بنقل جبل من مكان إلى مكان أهون علي من أن أكتب القرآن وأن أجمع القرآن. كان الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم ومن دأبهم كانوا يحفظون 10 آيات ثم يتدبرون هذه الآيات فتخشع قلوبهم، ثم يعملون بهذه الآيات 10 ثم يرجعون ويحفظون آيات 10 أخرى فيتدبرونها ويعملون بها. هكذا كان يعظم الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم هذا القرآن العظيم. قمنا بزيارة لحلقات مسجد الإمام أحمد بن حنبل في المدينة المنورة، وقمنا بالاطلاع على تفاصيل الحلقات التي تهتم من عمر مبكر قبل القراءة من المصحف، وحتى حلقات السند والقراءات. ومما يميز حلقات أحمد بن حنبل التنظيم الإداري والإشراف التربوي الذي حرص على غرس قيم القرآن لطلبة كتاب الرحمن. بدأت مسيرة الحلقات في هذا الجامع المبارك، جامع الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله، بحلقة واحدة عام 1421. ثم مع توسع هذا الجامع والحمد لله بلغت الحلقات الآن في الفترة الحالية في هذه السنة عام 1434 يعني تقريبا 29 حلقة، ويبلغ عدد الطلاب الحمد لله في هذه الحلقات 500 طالب، أكثر من 500 طالب على اختلاف مراحل هذا الطلاب. في مسجد الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله في مدينة النبي صلى الله عليه وآله وسلم أجلس مع حفظة كتاب الله عز وجل ونقابلهم. كيف حالك شيخ محمد؟ الحمد لله. طيب إن شاء الله. الحمد لله. متى بدأت بحفظ القرآن؟ بدأت في حفظ القرآن في الصف الثالث ابتدائي. نعم. طبعا يعني تحفيظ القرآن في المسجد يعني. نعم. الحمد لله الختمة كانت قبل أكثر من شهر. نعم. حفظت القرآن الحمد لله وختمت القرآن. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. المنظومة الإدارية تتألف من الجانب التعليمي والجانب التربوي. الجانب التعليمي فيها البرامج التي تشجع الطلاب على الحفظ
ومقصدنا وهدفنا الأسمى في هذا الجانب التعليمي تشجيع الطالب على حفظ القرآن الكريم. في كل مرحلة لدينا خطة تعليمية خاصة تختص بهذه المرحلة. فالمرحلة المتوسطة على سبيل المثال يحفظون مثلا صفحة كاملة، والابتدائية مثلا ما دون الصفحة، والثانوية يحفظون صفحة وأزود قليلا. الجانب التربوي مقصدنا الأسمى في هذا الجانب التربوي حتى ينشأ الطالب كما كان النبي صلى الله عليه وسلم كان خلقه القرآن. الجانب التربوي هو جانب تكاملي صراحة، تكامل بين الأسرة وبين المدرسة وبين المسجد، وإحنا نقوم بإذن الله نحاول نقوم بدورنا في المسجد. الإدارة العليا للجامع تطلب مننا أن لابد تكون خطة سنوية مقررة موجودة بوسائلها بطريقة تطبيقها، وتعتمد من قبل الإدارة، ويكون فيها استشارة ممكن من قبل التربويين، وتعتمد هذه الخطة ومن ثم تطبق في الحلقات. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله شيخنا، من شجعك على حفظ القرآن؟ له الفضل الوالد بعد الله سبحانه وتعالى. نعم، هو الذي شجعني على حفظ القرآن. نعم ما شاء الله. الوالد يحفظ القرآن؟ نعم الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، أسرة قرآنية يعني. ما شاء الله. شيخنا متى حفظت القرآن وختمت القرآن؟ ما شاء الله تبارك الله. ختمت القرآن في الصف الثالث متوسط. ما شاء الله. تقريبا كم كان عمرك؟ عمري كان تقريبا 13 سنة. ما شاء الله تبارك الله. من هو أقرب صديق للشيخ عبد الباري؟ أقرب صديق؟ نعم. عبد الرحمن. وأيضا يوجد البراء. ما شاء الله. هؤلاء الصحبة حفظ لكتاب الله؟ الحمد لله. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. كم كنت تحفظ تقريبا في اليوم؟ تقريبا صفحة ونص إلى صفحتين. ما شاء الله يوميا. ما شاء الله تبارك الله، حتى ختمت كتاب الله سبحانه وتعالى. كثير من الطلاب يلتحقون بهذا الجامع في خلال 2 إلى 3 سنوات، يعني بالكثير إلى 4 سنوات ينتهون من حفظ القرآن. يتم تحديد بعض القيم في الترم، يعني في الترم الأول قيمتين والترم الثاني قيمتين. فأخذنا ولله الحمد هذا الترم الماضي تقريبا أخذنا اللي هو بر الوالدين. طبعا القيمة تطبق بوسائل كثيرة. القيمة هذه تحت مسمى رضاهم جنة. من ضمن المسابقات التي أقمناها في الدورة الصيفية الماضية مسابقة بناء، وفكرة المسابقة يعني عبارة عن دفاتر تكون موجودة عند الطالب. عندما يسمع يوميا الدرس والمراجعة هناك ملصقات يستلمها يوميا من المدرس بناء على تسميعه وبناء على مقدار حفظه. فإذا سمع بمقدار امتياز يتحصل على درجات معينة، وإذا سمع وتحصل على تقدير جيد جدا يأخذ درجات معينة، ويتم تلصيقها في هذا الدفتر. وعندما ينتهي أعلى الهرم يأتي إلى الإدارة ويستلم جائزته على حسب النقاط التي يتحصل عليها. نحن نحرص أنه يكون الطالب يعمل بما يحفظ. طبعا من النماذج التي رأيتموها اليوم بفضل الله عز وجل في إحدى الحلقات المقرأة الإلكترونية أو القارئ الإلكتروني، نحن نسميه كذلك القارئ الإلكتروني. فالمدرس يأتي بهذا القارئ الإلكتروني أو المصحف الإلكتروني مع السماعة التي رأيتموها، ويحفظ الطالب المقطع الذي عليه الذي لم يحفظه في البيت، أو إذا كان فيه إشكاليات أو أخطاء معينة يصححها مع هذا القارئ الإلكتروني. والمدرس ينشغل بإدارة الحلقة وتسميع الطلاب المراجعة ومن هذه الأمور. الحمد لله عدد الطلاب المختمين في الجامع 28 طالب. المجازين في الحلقات بالإسناد أكثر من 30 طالب. منهاج دستور الحياة لقلوبنا طوق النجاة، فيه المآثر والصفات والفوز فيه. جلست مع شيخ حفظ القرآن في مسجد ابن حنبل، ثم بدأ يؤذن، ثم أخذ السند، والآن يحفظ الطلبة القرآن في نفس الحلقات التي حفظ فيها كتاب الله عز وجل.
حقيقة مسيرة قرآنية جميلة أتمناها لكل حافظ. إنه الشيخ عادل محمد صادق. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. شيخنا حدثنا عن حياتك القرآنية، من بداية حياتك القرآنية. بداية حفظي للقرآن الكريم كانت كنت أستمع كثير للراديو. الوالدة كانت دائما تسمع للراديو، خاصة الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. نعم. حتى بديت حفظ القرآن أظن من عمري 5 سنين على كلام الوالدة يعني، إلى أن وفقني الله وجيت هذا الجامع. نعم. كم كان عمرك تقريبا؟ وقتها كان عمري تقريبا ممكن أن أقول لك 8 سنين أو 9 سنين، 9 سنين، سنة رابعة ابتدائي. كنت جالس صليت العصر، أطالع في الحلقة وأتفرج عليها وكأني نفسي تتوق. دخلت الحلقة ولله الحمد فحفظت القرآن. 15 جزء اللي كنت حفظتها في البيت يعني عدت سريعا. نعم. ثم تولت الأيام حتى ختمت القرآن وأنا عمري 12 سنة. ما شاء الله. ما دور الوالدة كانت في كل هذه الرحلة؟ كانت الوالدة في البداية وأنت في البيت تسمعك والراديو وتشجعك على حفظ القرآن، وبعد ما التحقت شعرت الوالدة قربك لختم القرآن؟ نعم. ما كان شعور الوالدة حفظ والله أنا ما أقول لك مرة قربي على آخر شيء. من بداية ما وصلت سورة الأعراف، نعم. السبعة الطوال هذه، الوالدة تقريبا يعني ما كنت أكاد أخرج يوم من الأيام من البيت وأنا جاي على التحفيظ إلا أشوف دموعها في عيونها. واو. يعني فرحا إني إن شاء الله أختم. أنت اللي لا يمكن كتاب يوازيك، وأنت المعين المستحيل انقطاع. كتب رسالات السماء كملت فيك، شريعتك ملة وأهلك جماعة. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، إنهم لهم المنصورون، وإن جندنا لهم الغالبون. الجميل في حياة الشيخ عادل أنه عندما حفظ القرآن وأخذ السند أراد أن يحفظ القرآن. متى بدأت بتحفيظ القرآن؟ تقريبا عام 1432. نعم. بدأت بحلقة واحدة ثم صارت من حلقتين. ما شاء الله. بعد المغرب العشاء. تكون خدمة الإسلام بأنك تحفظ أبناء الناس القرآن. ولا شك أنه الطالب صغير لا حفظ القرآن، والحمد لله الطلاب اللي عندي كلهم صغار جدا الحمد لله، يعني هم اللي أبدأ بهم سورة الناس، سورة الفلق، هذول لا شك ما هذه السورة يقرأوها في الصلاة، وكل آية يحفظها إن شاء الله في ميزان الحسنات. ويوم من الأيام إن شاء الله هم يكبروا ويحفظوا القرآن أو يحفظوا، أو لا شك أو أنهم يحفظ على يدهم أحد الناس. شاب لم يتجاوز عمره 13 عاما حفظ القرآن الكريم كاملا في حلقات جامع الإمام أحمد بن حنبل، وكان من وراء حفظه للقرآن أب وأم مجتهدين حريصين على تعلق ابنهم بالقرآن الكريم. إنه أيمن النقيب الذي زرته في منزله بالمدينة المنورة. الآن أنا أجلس مع أب حرص أن يحفظ أبناءه كتاب الله سبحانه وتعالى، لأنه علم أن بهذا القرآن سوف تكون البركة والرحمة والسعادة. أبو أيمن، كيف بدأت بتشجيع ابنك لحفظ القرآن؟ بالنسبة لأيمن كان هو ابني أول شيء البكر. نعم. كويس، فكان ربما كان يعني الاهتمام موجه أكثر شيء من طفولته، ما كان في منافس له أول شيء. نعم. هذا فالحمد لله بدأنا معه يعني من اجتماع، أنا أقول لك يعني قد يكون من عمر 3 سنوات أو 4 سنوات. نعم. فضل من الله عز وجل
يعني إن شاء الله بادئ دي بدء أني أحرص أول شيء على تحفيظ الحروف والقراءة. نعم. لم يتم عمره 4 سنوات حتى كان يقرأ بعض الكلمات. ما شاء الله. أنت الذي علمته ولا والله يعني أنا قد أكون شغال يعني دائما يعني هذا شغل الإدارة. نعم. أسوي فيها مدير كذا وهذا وجه بس وهذا، ولا جزاه الله خير والدته ما شاء الله كانت هي اللي تبذل معه الجهد الأكبر. نعم. أنا من جهتي كان يعني أحرص على شغلة المتابعة والتوجيه. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. كيف ساعدك الوالدين؟ اشرح لي. ساعدني بأن كانوا يحفزونني بالجوائز. نعم. وكانوا يشجعونني. والدته أيضا كان لها دور كبير. نعم. الحمد لله في حفظ القرآن الكريم. ما شاء الله. يوم من الأيام جلست زي كذا وشفت فين واصل، ثم قلت له تعال يا ابني تبغى دراجة أنت؟ قال لي نعم. نعم. فقلت له الدراجة أبشر توصل صورة المطففين، حددتها له تحديدا. نعم. كانت باقيت له 12 صورة يوصل صورة المطففين. نعم. فقلت له أنا أحسب لك على كل صورة 10 ريال. نعم. تصير عندك 120 ريال نذهب نشتري لك. نعم ما شاء الله. دراجة. الحمد لله بعد كذا انطلق دخلنا التحفيظ قبل برضو ما يدخل المدرسة. نعم. دخل في التحفيظ وكان الحمد لله متميز. ما شاء الله. إن شاء الله بعد كذا نقلناه إلى مسجد أحمد بن حنبل. نعم. فضل من الله عز وجل كان دائما متميز عن قرنائه. نعم. بالنسبة للحفظ وسرعة الحفظ، يعني دور المسجد بالكثير ما يتعدى المفترض 30%. نعم. أكثر من النص كيف هذا يكون في البيت. هل وجدت حفظ القرآن صعب شيخ أيمن؟ حفظ القرآن ليس أمرا صعبا، وإنما هو أمر سهل. وأنا أحث كل المشاهدين أن يحفظوا القرآن الكريم وسوف يجدوا فيه السعادة الكبيرة في الدنيا والآخرة. متى ختم وحفظ القرآن ابنك أيمن؟ كان عمره 10 سنوات، كان في رمضان. ما شاء الله. حفظ في رمضان، ختم حفظ في رمضان تقريبا كان 1431. نعم. الهجري. ما شاء الله. نعم، يعني في رمضان هذا القادم يكمل 3 سنوات. الوقت عندما ختم القرآن هل طلب منك شيخ أن تكون حاضرا عند قراءة آخر؟ والله يعني صدقا يعني دائما كنت أسمع آخر مقطع من سورة البقرة صدقا، يعني ما كنت أتوقع الفرحة هذيك. نعم. ولا يعني ما كنت أتوقع معلش درجة البكاء للفرح يعني. نعم نسمع فيه. أنت كنت موجود؟ كنت موجود. نعم. نعم. يعني معلش خليني أحكيك يوم ولادة أيمن. نعم. أيمن ولد في جدة، في مدينة جدة، وأنا كنت في المدينة. نعم. اتصل علي جده يبشرني بولادته. نعم. كويس. في أقل من يعني ساعتين كنت في جدة. نعم. ذهبت إلى المطار سريع وأول طيارة ودفعت أعلى سعر، والمهم أربكت الحاضرين حتى ظنوا إنه في شيء مصيبة ورايا، وهم دارين إنه ورايا فرحة وسرور. كويس. وركبت ولادة. ذيك كانت فرحة يعني مرة ما تكاد توصل. نعم. صدقا ما أقارن فرحته لمن سمعته يختم كتاب الله عز وجل بعشر معشار يوم ولادته. نعم. تعرف الابن البكر دائما قد يكون له أحيانا شأن غير أخوانه الثانيين. نعم. زي كذا. نعم. فما أستطيع أوصف لك، لكن صدقا كان يعني. كيف كان المشهد؟ جبته كان باقي له شوية من سورة البقرة. نعم. يلا اجلس حفظ أخذوه قدام الملأ وبدأ يقرأ كتاب الله عز وجل آخر. صدقا يعني إلى يومك هذا كل ما أفتكر كاد يعني لا ما أصدق هذا. صدقا يعني فرحة. والله أنا أنصح أولياء الأمور أن يذوقها، أن يذوق مثل هذا. إذا كان هذه فرحتنا في الدنيا كيف فرحتنا في الآخرة إن كان عملنا خالص لوجه الله تعالى. نبرس خير للحياة نمضي به نحو الإله ويطوف في كل الدروب نورا تجلى في سنة. ما هي أمنية الشيخ أيمن؟ ماذا يريد أن يصل إليه الشيخ أيمن؟ طموح الشيخ أيمن؟ أريد أن أكون إمام المسجد الحرام بإذن الله. بإذن الله تكون إمام مسجد الحرام ونصلي خلفك وتتحقق أمنية الوالد بأن يرى ابنه أيمن بإذن الله. هو اجتهد، والد أيمن اجتهد في تحفيظ ابنه القرآن وتعب حتى يحفظ ابنه القرآن. هو وأم أيمن
حتى يصل ما شاء الله هذا الولد. أنتم ترون هذا الولد عمره 13 عاما ما شاء الله تبارك الله تبارك الله، بهذه الرزانة وهذا الهدوء في الكلام والرقي في الطرح، هذا لا يكون إلا بحفظ القرآن. اقرأ تدبر في خشوع، شوقا تفيض به الدموع، ينسب سحرا بالضلوع، بالنور في كل اتجاه. هنا ربط بعض الآيات نزله على قلبك، قال في آيات الشعراء وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به روح على قلبك. ما هي علاقة القلب بالقرآن؟ القلب المتلقي الأول. ما أخوض الناس بشيء مثل القرآن، ولا أريد من القرآن شيء أعظم من مخاطبة القلوب. من حق النحويين البلاغيين الإعجازيين العلمانيين الفيزيائيين ينهلوا من القرآن حق مشروع إن وجدوا طريقة صحيحة لتلقي ذلك عن القرآن. لكن لا يجب أن يعلم أن المقصود الأسمى الأول الأجل من إنزال القرآن مخاطبة القلوب وإحياؤها. الحياة الحقة المرادة هي حياة القلوب. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. وهذا لن يكون إلا بالقرآن، لا يمكن أن يكون بشيء غير القرآن. عبير الروح حين يفوح، وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح، عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح، وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح، عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. مع القرآن يحلو السير، سنايا النور بالتفكير، على الأرواح بالتأثير، فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان، لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان، لا نرجو سوى الرضوان.